السلام عليكم. اليوم جبت لكم la recette تاع التومه، حلوة التومه كيما راكم تشوفوا. نبداو la recette. Donc هنايا عندنا 500 غرام تاع اللوز مرحي، يكون مرحي مرحي très très bien، مع 150 غرام تاع السكر، ترحوهم très très bien كيف كيف. انا ما نديرش بزاف سكر في la pâte d'amande تاعي، نديرها هكذا تخرج لي علامة. Donc 500 غرام تاع اللوز و 100 غرام تاع السكر ترحيوهم en poudre. ومن بعد واش ديروا؟ ديروا مغرف عشاء تاع la margarine، مغرف عشاء تاع الجلوكوز و la vanille، وتلمو بالماء سعيدة bien sûr باش تبقى لكم هذيك la pâte d'amande ما تفسد لكمش بالماء سعيدة، parce que الماء زهر مع الوقت يتبدل le goût تاعو. وهنايا واش درت؟ هنايا في la farce تاعي حكمت البسكوي رحيتو، اللي هو ديروا الموسكوتشو ولا ال madeleine، رحيوه، ديروا له chocolat à tartiner وشوية جوز، وديروه des boules، حطوه في ال congélateur. بعد ما تحطوه في ال congélateur وتشدوا la pâte d'amande تاعكم تديروها هكا des boules، ومن بعد تحطوا داخل la farce، تغلقوها وديروا هذا الشكل هكا بالموس، بالظهر تاع الموس ديروا الشكل تاع التومه، وتجوزوا عليها شوية تاع nacré يكون بيض ولا في ال argent، وديكوريوها بورد الشوش ولا بالعقاش ولا بالقرنفل. بكري كانوا حلوة التومه يديكوريوها بالقرنفل كيما راكم تشوفوا. هاي ليك انا راني ندير لها ال nacré هكا بال papier mouchoir، نتوما ديروا بال pinceau احسن واحسن. تقتصدوا هذيك le nacré يشدكم بال papier mouchoir، ما يديلكم بزاف، يرفد لكم بزاف. هاي لك حلوة التومه تاعي بعد ما كملتها وديكوريتها بالورد، نقطعها قدامكم تشوفوا كيفاش خرجت لي. نحي لها هاد الورده، هاي اللي كي نقطعها شوفوا كيفاش جات بالطبع، الله الله. وهذيك la farce جات بنينه وطريه ما نحكي لكمش. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo وتجربوا la recette. الا جربتوها كتبوا لي تحت في التعاليق. ما عليا غير نقول لكم امسية طيبة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاي الجزائر بنحييها يا اهل النخوه واهل الشام، وانا ابو عمار الياسر صاحب ارض الجزائر، باسم الشعب العربي الثائر بنعلن دولتنا. أولى الجزائر غنى.